يتنقل المنتخب الوطني إلى المغرب لمواجهة غينيا بعد مواجهته لبوتسوانا. طريقة عادية، رحلة خاصة كالعادة. المنتخب الوطني الجزائري رحلة مباشرة من الجزائر إلى المغرب، عادي عادي جدا. نلعبوا في دار البيضاء. إيه، نلعبوا دار البيضاء باذن الله، نروحوا دار البيضاء. انا بالنسبه لي احسن شيء نلعبوا دار البيضاء، terrain مليح، المناخ ساعدنا، كلش يساعدنا ونروحوا نديروا نتيجة تما. انا نقول لك هذا راح يخلينا، واذا اقتضى الامر هذا خلاص الله les arbitres contre علينا، la FIFA contre علينا، هكذا هكا هايديكم هيا بس حقوش البالون. طيب. غينيا كانوا راح يلعبوا في كوت ديفوار. حيلعبوا هكذا المنتخب قالوا ما المنتخب روحوا الوطني. خلصتهم كلش غير بس زعما يقيسنا. هاي ديك تجيب غينيا، راح تجيبهم دير لهم traiteur تما كدا. المنتخب الجزائري باذن الله يروح يلعب في المروك ونربحوا باذن الله، ونربحوا باذن الله. دوكا خلاص، دوك ولات هذه امر كما نقولوا حنا. عقيدة. كل ما راهم يديروا هذه الاشياء كل ما حنا نتحفزوا باش نكونوا قد المسؤوليه. مباشرة من الدار البيضاء، ملعب محمد الخامس الذي سيحتضن مباراة الجزائر ضد غينيا كوناكري يوم الاثنين 8 سبتمبر، وهنا ستقام المباراة التي يعولون عليها لاعبي المنتخب الوطني والمدرب بيتكوفيتش على حسم التأهل هنا بالأراضي المغربية. منتخب غينيا سيستقبل المنتخب الوطني هنا بالدار البيضاء. الأجواء عادية، هدوء تام بمدينة الدار البيضاء. شفنا الملعب الدار البيضاء محمد الخامس، ملعب أعيد ترميمه، وحسب ما شفناه من خارج أسوار الملعب، الملعب جدد ويعتبر ملعب راه في حالة جيدة بإذن الله. إذ فجأة غير وصلت الجزائر حبيت تلعب في المغرب، الجزائر راح تلعب في المغرب، ياك سمعت؟ راح نلعبوا في المغرب الماتش تاع الجزائر غينيا في المغرب. يا خو est-ce que تعرف باللي غينيا لعبت كاع les matchs اللي normalement تلعبهم في بلادها لعبتهم في ابيجون في كوت ديفوار. كي لحق الجزائر قال لك لا لا، ما لعبوش كوت ديفوار، لعبوا في المغرب. مع العلم انه غينيا حنا كي لعبنا مع la Suède ما كانتش قادرة même pas تروح لتونس، عندهمش الامانه، ما كاش دراهم. دوكا قدروا يروحوا المغرب وقدروا يديروا stage تما وقدروا يستقبلوا الجزائر تما. يا الكاف، كنت تلعبوا les matchs تاعكم كاع في كوت ديفوار، علاه كي لحقت الجزائر ديتوها المغرب؟ هنا ضغط غير مباشر على الجزائر. ونزيد نجاوب الناس اللي تقول لي عادي، علاش تبدل الستاد تاعك في اخر لحظه؟ علاش تلعب في المغرب بالذات؟ علاه ما تلعبش في ملعب اخر؟ قال بانا بلي كاين حساسية نفسية تما، راك دير ضغط غير مباشر على المنتخب الجزائري. ماذا بيك تحبس ال parcours تاع الجزائر à tout prix، لعبوش تحبوا ما لعبوش.